أصلح بين الناس، وانقل الكلام الجميل من الخصم لخصمه، وألف بين الأرواح، وكن سببا في تقارب القلوب، وابدأ بنفسك في البر والصلة، وكظم الغيظ والعفو عن الناس، وابسط وجهك للناس، واذكر محاصنهم ولا تذكرهم إلا بخير، واجتنب الهمز واللمز، وكن طاهر القلب واللسان، واشتغل بعيوبك، واسأل الله السلامة للجميع. في العلاقات الاجتماعية بين الناس، أو في علاقات العمل، أو في الأخوة، أو في الشراكة، أو بين الناس بعضهم ببعض، لازم تحصل خلافات. هو ما فيش علاقة نقية 100%، لازم يصير في مشاكل. أنا عندي رأي وأنت عندك رأي، أنت عندك وجهة نظر وأنا عندي وجهة نظر، نختلف أحيانا، نتفق أحيانا أكثر. هو الخلافات حاصلة، لكن الله عز وجل لا يريد لأمة محمد عليه الصلاة والسلام أن تكبر فيها الخلافات، لأنه أي مشكلة بتبدأ صغيرة وبعدين تكبر وتكبر وتكبر، ويتدخل فيها الشيطان، ويتدخل فيها ذوي النفوس المريضة، ويتدخل فيها المغرضون، وتبدأ المشكلة بكلمة إلى أن تتفرع وتتحول إلى قطيعة. مش هيك طبيعة البشر؟ مش أحيانا بتبدأ الخلافات بين الزوجين على كلمة وبتنتهي بطلاق وتشتت أسرة؟ مش أحيانا بتبدأ الخلاف بين المدير والموظف وبتنتهي بطرد الموظف؟ مش أحيانا بتبدأ الخلاف بين الجيران على كلمة ولا على لعبة كرة قدم وبعدين تتطور إلى أن يصبح بينهما لا سمح الله قتل ودم؟ الخلافات، كل الخلافات بتبدأ صغيرة ثم تنمو. طب الله عز وجل، الله لا يريد هذا سبحانه وتعالى، الله لا يقبل لنا أن نكون بهذا. قال تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ثواب الإصلاح بين الناس عظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى. قال: صلاح ذات البين. والإصلاح بين الناس هو وظيفة الأنبياء، وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يذهب بنفسه للإصلاح بين الناس ولو بعدت المسافة، فقد بلغه أن بعض الناس اقتتلوا فقال لأصحابه: اذهبوا بنا نصلح بينهم. وينبغي أن يتحلى المصلح بالعقل والحكمة والفطنة، فمن تدخل في الصلح بغير هذه الصفات أفسد أكثر مما يصلح. ولأهمية الإصلاح بين الناس وعظم ثمرته أباح الشرع الكذب لأجله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. ومن أعظم أبواب الإصلاح بين الزوجين، فشأنه عظيم لما فيه من محافظة على الأسرة والأولاد، وفي الإصلاح حقن للدماء وإبقاء للأخوة الإيمانية، وسبب لنزول الرحمة من الله سبحانه. قال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. مهمتك في الحياة يا مسلم، مهمتك في الحياة يا مسلمة، إذا وجدت طرفين بينهما خصومة وبينهما نفور أن تبدأ تصلح بينهم. جاء في حديث النبي عليه الصلاة والسلام: من أصلح بين اثنين أو بين متخاصمين كتب الله له، شوف الأجر، كتب الله له بكل كلمة يقولها عتق رقبة. تخيل قديش راح تحكي أنت لما تروح تصلح بين اثنين، تخيل مئات الكلمات راح تحكيها عبين ما تقنع الأول وتقنع الثاني. من أصلح بين اثنين أو بين متخاصمين كتب الله له بكل كلمة يقولها عتق رقبة. عد كلام وعد رقاب عشان نصلح بين اثنين. منقول يا رب استخدمنا ولا تستبدلنا، واجعلنا يا رب من المصلحين ولا تجعلنا يا رب من المفسدين الذين يفرقون بين الناس ويوجدون الخلاف والخصومات. يا رب تصلحنا وتصلح ذات بيننا، إنك على كل شيء قدير. مسكين قلبك لا يقوى لا يتحمل
أن يبقى في ضيق خصام لا لن يقدر. فطرتك تنادي بصفاء مهما يحصل. سامح واصفح أنت الرابح وغدا تؤجر. سامح أنت الرابح. سامح واصفح واغفر واعفو، قدرك يعلو قلبك يصفو. سامح أنت الرابح. سامح وتعايش كي نرقى، كي نصبح مجتمعا أقوى. سامح